ان شاء الله ليا. تقريبا فاضي. لا فيه، بس هو كمية فيه حلوة. ده كميته حلوة. هو ايه ده؟ ايه ده؟ بتاع مربوطة بأستك تقريبا ده كده. اللي هو بتاع العيد الميلاد تقريبا يعني. نظام علقة بتعلقي بيها الحاجة. كيوت قوي. لا جميله. 2. ده نظام جميله. علقة، بصوا. ايه ده؟ لا تاني. لا انا كده هبيعهم بقى. كده هروح ابيعهم بجد. كده انزلي اشتغلي خلاص كده. جبنا لك البضاعة. ده ليكي بقى يا ام وجودي. تمام، انا واحده وانتي واحده. بسم الله، ده كده اخر كيس ليا. ان شاء الله لعبه بقى للواد. هو انت ايه مرزق بالحاجات المقفوله؟ ده رسم حنه او تاتو حاجة كده. زي كده. مش عارف ده ايه ده، بس هي ادرى في الحاجات دي. عم اهو تاتو. ايه ده ايه ده؟ تاتو اهو. هما متوصين بيا دي يعني مش عارفه. لا حاجات جميله. لا انا حاسس نار النهارده. انا بقى هفتح اخر ومش كيس. شكل واحد، هو مش شكل هو واحد، اشكال هو كتير. هو كشكول في حاجات. هفتح بقى ان شاء الله اخر كيس، وباذن الله باذن الله تطلع اما حاجه لابني لعبه كيوت، او حاجه للاخ الغلبان.